انت من هذيك اللحظة فاش داير دوك النظاظر، العين ديالك شنو كدير؟ هذاك البؤبؤ ديال عينك كيبدا يتفتح باش يجبد الضوء، وهذوك البلاستيكات اللي ديال النظاظر كيكونوا كيعطيك واحد الكحوليه ديال زعما راه حامينك من الشمس. ولكن عينك ملي كتبدا يتفتح لك المومو، هذوك البلاستيكات كيطلقوا واحد الاشعة البنفسجية ولا ما عرفتش، المهم كيديروا مشكل في العينين. عندهم اشمينه هنايا بطاطاس 150 ليرة، 300 ليرة، نفس ديك اللعيبة اللي خدينا واقيلا. دابا هاد ال ensemble عرفتي شحال غيبيعوا لك في المغرب؟ هادي كم شحال؟ نفس الثمن؟ فيها couleur، اش فيها couleur؟ لا فيها ال gris. Why? Video. امريكا USA. America, no problem because you now try this. Like I don't understand. I don't understand. عيب يعني بالكاميرا الشارع. والشارع. لا ناضي ناضي. شوف انت هذاك couleur عجبني، couleur جاني ناضي انا. وشوف انت بغيت الابيض. البلاد عندهم اخو كاملة العقابي كاملة مشاكل صافي، ماشي مشاكل. غنمشيو نتغداو ناكلو شي حاجة هي الكشاف، ما نفقنا وحنا كندور. المعاناة ديالنا كاملة شناهي؟ هما طلاعي. ان شاء الله حنا وصلنا لقمة الجبل. واحد خونا الوان كيفاش كيعجبك الحال؟ كل نهار كتكتشف شي حاجة، فهمتي؟ ما كاينش الملل، تضرب دوره عادي، فهمتي؟ تحس براسك مديفول، ما كتحسش براسك قنطان ولا شي حاجة. هادشي بس زوين والله. بالنسبة لليرة راه غادوك رقاح، هادشي ماشي في الصالح ديالنا، ما حد كطيح وداكشي داكشي كيغلى، واخا القيمة كتبقى هي، ولكن باله ديال الفلوس، عرفت شنو؟ خنشه ديال الفلوس ما كتشري لك والو، ما كدير بها والو. الحمال يقولوا لي الحمال، وقع جاي جار مسكين كروس خويا. Ne kadar abi? 1200 lira. 1200. Kızım gitme. Kızım. شحال هادي شاية؟ 1200. كلشي 1200. كل ما يقولها. هادي كم اخي هذه؟ كم؟ 1200. كل 1200. 1200، 1500، 1700 يعني. اخر شيء هذا. هذوك كم تمام؟ ها؟ هذوك كم؟ 1700. طبعا شفت. 1500 اوكي شو. في شي عمل معنا الملح في الطعام؟ 1000 ليرة اخر شيء. عارف لا اخر اخر شيء. نقيس قيس. ممكن. كم رقم؟ 41. 41. 41 هذا. شوفوا هذا غادي يسر معنا من 1000، نشوفوا. لا نعم هذا في 41. ما في ابيض. يوم ما. كبيرة كبيرة حبيبي. في 42. هذا بس واحد فيه. واحد. اش كيقولوا لها العوين؟ في السقاية. Hello. هلو. شنو هادي؟ زمزم. زمزم فضيل شي لعيبة عطشانة. أغنية مزيكا. صح شوف. دابا هادشي ديالهم باش خايف، خصك تبقى تخوف السكر. مر. خصك دير بزاف السكر. مشكل السكر. كاين روجول الا ما جربتيش هاد الشاي ديالهم راه ما كاين والو، واخا باسل ما فيهش شي بن الصراحة انا ما كيعجبنيش. ظهري ضرب. شي واحد 6 دقائق تقريبا. نمشيو لشي بلايصه ناكلو، نشوفو ال programme كيفاش داير. الامر باقي الحال باش ندوقو بعدا، نشوفو كيف جا. واش شاي شاي ولا شو؟ حلو بزاف Kardeş. شاي بزاف. Afiyet olsun. قول له اي والله. Turkish. شاي تركي. Kaçak iş. عشاقش. Helal. عراق، عراقي. زوينين اصاحبي الناس هنا، كاين اللي كيتفاهم معاك، كاين اللي شويه ما عندكش. اغلبيه ديالهم ما عندكش. دابا اللي كتلقاه ماشي تركي معصب بحال كعراقي ولا اردني ولا شي لعبه، ما بقاش كيبيع ويشري معاك بزز بحال باغي يصدق عليك. كشعب كيعجبني في شكل. بالنسبه لي هما عاوتاني، بالنسبه للطاكسيات الدراري، انا راسي كان الطاكسيات، الطاكسيات اللي ما كنتيش كتعرف تهضر زعما تركيا ابعد من الطاكسي. الطاكسي اخويا غادي ماشي غيزيد عليك غير بزاف. هو راه في ال compteur مثلا 300، كتبان لك انت 300، هو كيحسب لك الثمن اللي بغا، كيقول لك 600، فهمت؟ وكيبدا يغوت. ما عرفتش اخويا المعامله كيفاش دايره، حيت مؤخرا فاش جيت من طاكسي من واحد البلاصه لواحد البلاصه تقريبا شي 6 كيلومتر ولا 7، تحسباش عليا ب 375 ليره. ودازت من وراها فاش مشيت لواحد البلاصه اخرى بعيده تقريبا شي 17 كيلومتر ولا 16، تحسبت لي تقريبا شي، حنا خمسه الناس، تحسبت لينا شي 470 ليره، 480. شوف شحال ديال الفرق. المهم حنا راه غنعيطوا نخلصو، وراه شي تقريبا normal كيدير ما بين 30 حتى ل 50 على حسب الموقع. 30 30 كيلو. المهم 30 حتى ل 50، حنا قلنا ال maximum. ما دخلنا هذيك في البورج دينا ب 30. وحنا غنمدو ليه نيشان، خلينا جوج شاي. Abi. شوف اش غيدير. غنعطيو نيشان عاد نصرف، ولكن نشوف اش غيدير. قال لك هو شاي قادم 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 تركيا قادم قادم حبيبي. جوج، اثنين اثنين بالتركي كم؟ اثنين. Türkiye. اه، اثنين. İki çay. İki. İki. Bardak كم tane? İki çay 40 TL. اثنين اثنين. Aha. 40 lira. تمام. İki çay. Kırk. 40. Kırk. 40. Kırk kırk هي 40. Thank you. تشكر abi. Şey değil. 20. مزيان. ياك قراهم معمرين. شنو انت البنات؟ شي حاجه funny. خاش خاش ماشي فاهم. هذه حلوه شويه. Ne kadar? Bu 800. 800 strong. Yavaş yavaş. طونس Kaç para abi? هذه كم؟ Fakat bu Hangisi? 800 değil mi? 850, 800 olur. 800 شنو 800؟ واو هذا. ها؟ اشمينا عنده زوينه مقارنه مع القرعه. هو بحال كيبيع لك القرعه، كيبيعش لك الريحه، يعني بحال قلتي مثلا بيع لك produit راه normal عندنا تقريبا القرعه ماشي عمر. لا لا، ولكن انت الاخر مجهد زين. هو راه واحد زوين الصراحه، ديك الكحله الاخرى اللي شفنا ريحتها واعره. اللي قلت لك انا هذيك. اه، ديك الاخرى زوينه، ما عقلتش على سميتها، شي نشوفو الفيديو. ريحتها زوينه. هو الصراحه انا من الاخر قال لك ماشي qualité première، فهمتي؟ زعما ماشي original. هما الاثمنه حتى في المغرب. ياك؟ الأثمنة. نفس الثمن. نفس الثمن. والله هو زوين. يواش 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 يا زعما نقص شويه. شويه شويه، ماشي ماشي. Hey! Hi, hi. نسيتك انا كاع. ما خلاوش اونجي. والدين والدين. والله شي واحد عيب هنا كاينين الافارقة. خدامين على راسهم هما فين ما مشيتش بحال حنا كاين. دابا من حنا افارقه، ولكن زعما السمرين كاينين بزاف هنا. يكون عندهم شي شارع ديالهم. دابا هما الا لاحظت شي واحد اللعيبة، ها انت شوف، الا لاحظت شي واحد اللعيبة كيتجمعوا في بلاصة وحده هما. هما في السكن ديالهم في اي بلاصة في المغرب، في اي بلاصة كتلقاهم في بلاصة وحدة. كيتفرقوا. Yani adam şu an buraya ben yemin ediyorum. دابا تقدر تولي تسولو، تقدر تسولو، تقدر تسولو يقول لك تركي تركي عز. Pharmacie، parapharmacie. هذا كيبيع شنو هادشي؟ عنده لعيبة 65 السوري كيديروا دجاج بحال المغرب، 200 ليرة نص الدجاج، نص دجاجه ب 200 ليرة. بحال البلاكيور هادي، بلاكيور ياك. هذا الطور كذا بحال البلاطي. دبيل دجاج. السلاسل. هذا ما كانت ناقصه. ياك هادي واعرة، هادي اللي فات السبع هذا، هادي شي زوينة. هذا شو هادي زوينة. ها دار الخطيب. هادي ولا ديال مرتك. او الوالدة زوينة. شحال دايرة؟ ابي. ديك هذا؟ و 500 بغا يشير علينا 500. المهم انا راه كيبان لي 6 نجوم، عندهم شي plan واقع شي لعيب. اصلا البارح في الليل كان شي حمله واعرة البارح، وقفوني شي 3 المرات البارح، كياخذوا منك ال passeport. يا في ال normal خصو يشوف لك ال passeport ديالك صافي، كيشوف الطبعة ديال الدخول، كيشوف واش خالف شي زعما واش فات الوقت ديال الفيزا ديالك ولا مازال. هادي في ال normal ديما كتكون بحال هكا هاك، ولكن البارح كان زعما تفتيش في طريقه اخرى، كياخذوا منك ال passeport وكيطلعوك لواحد اللعيبة بحال estafette، كيطابيو لك ال série ديال ال passeport، كيشوفوك واش خالف شي ولا لا. يعني كان واحد الحملة في شكال، والمشكلة كيشدوك وحدين، une fois كيطلقوك كتزيد واحد 500 متر كيشدوك وحدين اخرين عاوتاني. خرج خرج داخل. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يشيروا فلوس في الكيشياج، احسن وحده هي زراعاش. واش قلبوا على زراعاش؟ سميتو اللي كانش عندك carte internationale تقدر تشري بها، ولكن راه كيقطعوا لك بزاف. هادي زعما هادي هي احسن شركة عندهم هنايا اللي ما كتقطعش بزاف، هادي هي الشركة اللي ما كتقطعش بزاف اللعيبات. نمشيو دابا نطيبو شي لعيبة نقصيوها. كنتمنى تكون هاد الفيديو داز زوين. واي حاجة بانت لكم زعما في شكل ولا شي لعبه قولوا لي في commentaire. بالنسبة للاشمينه، كيف جاوكم الاشمينه؟ واش غاليين ولا رخاص؟ نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.